انا نفسي اشوف اللي كانوا بيقولوا الاسعار غاليه في الامارات. الشمله يا جماعه محطمه الاسعار كله بدرهم. الميك اب عندهم بواحد درهم بس، انتوا متخيلين؟ بواحد درهم، واحد درهم بس. كل انواع الشامبو عنده ب5 درهم بس. الشمله للتجاره مكسره الدنيا. هو في الاسعار ديت الاثنين ب5 درهم، براندات. هتيجي تدلعي عيالك من هنا. طقم كامل ب5 درهم، بواحد درهم بس. 5 درهم، واحد درهم، واحد درهم. متخيلين الشوزات ب15 درهم، 15 درهم، 15 درهم، ب15 درهم. متخيلين الشوز ده ب15 درهم، ب15 درهم. انتوا متخيلين الاسعار دي كلها؟ هي اصلا براندات امريكي. الناس بقى اللي بتحب التخييم لازم تيجوا للشمله للتجاره، عندهم اسعار خطيره وعندهم شوزات رجالي خطيره واسعار خياليه. كل البراندات هنا امريكي. الماتيريال دي مش هتلاقوها بره بالاسعار دي. عامل دوشه عامل دوشه عامل دوشه، انت عامل دوشه جايب للناس كلها روشه، جايب للناس كلها روشه. عامل ازمه عامل ازمه عامل ازمه، انت عامل ازمه وطفيت اللي ملوش لازمه.